السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وأموركم بخير إن شاء الله. هنايا كنت مشيت للبال أنا وبنتي باش ناخد شي حويجات، لأن البال منكدبش عليكم فيه شي حوايج لي هما رائعين، منقولش ليكم المستوى ديالهم واعر بزاف بزاف. كيف مشيو معايا وحتى هاد الثوب ديال الجلالب لي هما تيبيعوهم ب60 درهم برا، شي حاجة كاليتي وشي حاجة لي هي زوينة دايرين ليهم 40 درهم المترو، شي حاجة زوينة منقولش ليكم. حوايج البار راه تيحمقوا بكل صراحة، وبأقل تكلفة. الحاجة اللي غادي تاخد هي حاجة وحدة غتلبسها، غتلبس يعني لبسة كومبلي كاملة بهداك الثمن ديال هاديك الحاجة وحدة، وما واصلة حتى لهاديك الحاجة الوحدة اللي تيبيعوها. الصراحة البال لا يعلى عليه، شي حاجة اللي هي فيها شي حوايج اللي هما رائعين بزاف ونافعين الدريج بكل صراحة زعما. صافي دزنا هنايا عند مولي الهري، عندهم هنايا تيبيعوا هاد الهري هذا تيبيع الجملة، تيبيع الموالين الحوانات، تيبيع الموالين يعني واخا الناس اللي عندهم كرارس بحال هكا تيديروا فيهم التمور، تيبيعوا التمار، تيبيعوا داكشي بالجملة، يعني شي حاجة اللي هي اقتصادية. كيف مشوا معايا كلشي تقريبا تيبيعوا الشكلاط، تيبيعوا اكاجو، كلشي جميع اللي تحتاجو، ديك كريمه شونتيي، العسل، يعني الشوكولا، كلشي التمور باشكالها وانواعها، الشريحه كذلك، كلشي اللي تحتاجوه وباثمنه يعني ديال الجمله، تيبيعوا الجمله هما، تيبيعوا كيف ما قلت لكم الحوانت وصافي. كيف مشوا معايا هنايا دزت انا تقديت شي حاجه، وفي نفس الوقت قلت نصور، لان اصلا هاد مول الهري تنعرفو، تنتقدى من عنده داكشي زوين بصراحه وداكشي مناسب، وتيتقداو من عنده حتى مولين القلايه دوك يعني مولين الزريعه وداكشي، حتى هما تيتقداو من عنده الاكاجو، كاين عنده يعني كلشي تقريبا. وبعض الاحيان تلقى عنده داكشي يعني مقرمل، تيديو الفران تيقرملوه تيديروهم في البلاستيكات وتيبيعوهم فيهم اللوز، مالح، يعني هداك الكاوكاو، الأكاجو، كلشي تقريبا، كلشي اللي حطيتو عليه عينيكم عندهم، تيبيعوه كيف ما قلت لكم مولين الزريعة وداك الشيء كلشي. وعندهم السلعة اللي هي نقية، يعني فين ما مشيتو تلقاو سلعة جديدة، يعني واخا الستوك تبارك الله ما شاء الله، ما عندهم بزاف يعني ديال الناس تيتقداو من عندهم الزبائن، عندهم تتخرج السلعة ما تتبقاش، يعني دائما تلقاو سلعة جديدة، وتيبيعوا حتى داكشي ديال السفوف من طقطق حتى السلام عليكم، داكشي اقتصادي وزوين. السلام عليكم، كي دايرين لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مشيت ما جبتش هاد، جبت غير شويه ديال الهذا، ماشي بزاف، غير شي حاجه بسيطه زوين عندهم الكعكات. شويه ديال الحمص، حتى هو غير شويه، ماشي صحيح، غير تشهيته وجبت شويه. شويه ديال اللوز كيف مشيو معايا، والثومه، ثومه حمرا زوينه. انا هذه هي تندير البرد الصراحه، تنفع في البرد، تنديرها تنشدها تناكلها هكاك، عرفتي راه انتي بيوتيك زوين. تنشدها في الليل وتنقيها وتنقسم على جوج، الا كانت كبيره تندغ واحد الطريف من هنا حتى تتندغ ليا، وعاد ندغ الطريف الاخر ونسلطهم. عرفتي رحمه الله، ولكن راه تتشوط من ناحيه الحالق وتتهبط حتى للصدر، يعني ما نقولش لكم التشواط اللي تتشوطوا، يعني تتحرق، ولكن الحمد لله في الصباح بحال
هي كنت تنكدب تنديرها تقريبا الا كان شاد فيا البرد بزاف تنديرها تقريبا واحد 3 ايام كل ليله، ما تنكثروش منها كل ليله واحد رويس واحد، غير راس واحد صغيور هكا غير وحيد صافي تنديرو رحمة الله. وبالنسبة للحلاقة ملي عندهم اللي تيشد فيهم الحلاقة بزاف راه زوينة، ما نقولش لكم راه في الصباح تترميو كاع داك الخبث اللي تيكون فيكم، حق الله العظيم لا انتيبيوتيك واعر بزاف بزاف. ولو كاع اللي تيطيح ليه الطونسيو انا بحال هكا اللي درتها بزاف، يعني كان شاد فيا البرد بزاف مثلا درت 4 ايام ولا 5 ايام وانا تناكل فيها تيطيح ليا الطونسيو ماشي مشكل. الطونسيو لا طاح لك راه تاكل غير التمر ولا الزبيب دغيا تيطلع، ولا غير الماء والسنيده وتتحركوا وتشربوا. المهم راه مخيره هذه وحق الله العظيم، عرفتي هذه انتيبيوتيك زوين زوين بزاف بزاف. صافي زعما تنصحكم بها فنه، والعلاج ديالها زعما ماشي فيها شي حاجه اللي تضر بالصحه ولا شي حاجه، بالعكس هي انتيبيوتيك مزيان. وحتى الليمون تشد الليمون تناكل الليمون بزاف ملي تيكون ضارب البرد غير هادي. والليمون تشدو اما نعصرو اما تناكلو هكاك ماندالين ليمون تناكلو هكاك بلا سكر بلا حتى حاجه. تناكل الليمون فوق ما تتصوروا. واحد النهار ضربت تقريبا غير في النهار واحد جاني الكيلو ونص ديال الليمون ماندالين، يعني كلوا الليمون قد ما استطعتوا. وهذه راه وصفه فعاله وما فيهاش. انا تنفضل انني ما نبقاش ناكل يعني الدواء بزاف، ما عنديش مع الدوايات بزاف. واخا كاع مثلا كاع يكون يضرني راسي ولا شي حاجه ما تنستعملش ادويه بزاف، يعني انا قليل تنستعمل شي دواء ولا شي حاجه. عندي هذيك العلاجات الاغلبيه طبيعيه وما فيهاش شي ضرر ولا شي حاجه. غادي تندير هنايا من ناحيه الثومه، تندير هنا تتعجبني هاد البليله هادي. تندير فيها غير القياس، كيف ما شفتوا معايا صافي. وتنخليها بحال هكا وتنبقاو نجبدو منها. والشي الاخر تنخليه في واحد البلاصه اللي شويه مهويه، لان هي لا خشيتوها في بلاصه اللي هي مدرقه بزاف راه تتخسر ليكم. صافي تنخليها بحال هكا كيف ما شفتوا معايا. تتعجبني هاد القليله هاد القليله هاد سميتها هاد البفه هادي زوينه تتعجبني بصراحه. تعلقوها بحال هكا ولا انا دايره تحت من كويزينير خاشيه لتحت على قبل الدراري. بنتي تتشد تتبقى تفرتتها وتتبقى تلعب بها، والله ما تنحيدوها عليهم وهي راه تعلق بحال هكا. راه زوينه شوف كيفاش زوينه مخيره بصراحه فنه والله العظيم. تجي واحد الديكور ديالها زوين. نشارك معكم هاد الحويجات هادو خديتهم من البال، عرفتي راه فنين بزاف بزاف. شوف كيف مشوا معايا هاد اللون ديالهم بلو مارين في البلو سيال في الكري زوينين بزاف بزاف. كيف مشوا معايا هانتوما هذا داير 30 درهم وماركه اللي هي ماركه زوينه هانتوما شي حاجه فن. وعندها القطبيه هكا القطبيه ديالها جاي سبور. زعما راه البال فيه واحد الحوايج اللي هما فنين بصراحه وحق الله العظيم. بحال دابا هادي راه تاخدها من بلايص باقي جديد، تاخدها من بلايص صغير بثمن اللي هو اكثر من ثمن هذا خيط. ولكن الثوب ديالو زوين هابط وزوين، يعني ماشي بحال داك الثوب اللي هو واقف ولا شي حاجه. هانتوما من اللور ديالو جاي بلو سيال زوين الشكل ديالو مخير. عرفتي الفن عجبني انا بصراحه. وجاي سبور وفيه هاد سميتو كيف ما قلت لكم قبيه بحال القبيه. عاوتاني هاد السروال هذا خديتو هو بحال تا هو سبور
وعنده هاد سميتها من هنايا زوين، هو بارد ولكن راه صفور الانسان يلبس من تحت منه شي حاجه، ماشي بحال شفتو ماشي معايا زوين بزاف بزاف. فيه جيوبه بطبيعه الحال من هنا وفيه جيوبه من اللور هكا، حتى هو جا صفور، حتى هو 30 درهم الثمن زعما راه ماشي نقول لكم جا زوين. هذا راه في النوار ماشي في. شفتو الثوب ديالو كيفاش داير، باقي ما صبنتهمش بطبيعه الحال، يلا غادي نصبنهم. قلت حتى نشاركهم معكم وعاد نصبنهم، اصلا نشاشر كلهم عامرين ما عنديش فاش نشر. شفتو كيفاش تيجيو فنين، جاي سبور. هانتي حوايج البال فنين الصراحه ورخاصين وشي كاليتي اللي هي زوينه. صبن ورد ما نقولش لكم انا بعلاش خصيا تيعجبوني حوايج البال. وهاد هي السروال ب60 درهم، 30 درهم، 30 درهم، 600 شي حاجه زوينه. وخديت هاد الجاكيطه حتى هي سبور، الماركه ديالها واعره زوينه بزاف بزاف. شفتو حتى هي جات سبور على شكل جين. هانتوما فيها هاد اللعيبه هادي، هانتوما واعره تجي تلبسها منقولش لكم خطيره خطيره فنه فنه فنه. انا عجبتني. عندها السلسله بطبيعه الحال وعندها السلسله وعندها الجيوبه بطبيعه الحال كيف مشي معايا. الجيوبه ديالها سنيسله وفيها سطيفات، يعني شي حاجه زوينه ما نقولش لكم كيفاش دايره. اللبسه تتجي مخيره. انا غنسد لكم هذا، غنسد لكم انا عملت واخ. انا غادي نسد لكم هذا، نسد لكم السلسله باش تشوفوا معايا. شفتوا كيفاش لكم واعره، الثمن ديالها زوين ما يخطرش لكم على البال. شوفوا فيها هاد اللعيبات هذا وسخاخنه، عرفتي سخونه ما نقولش لكم كيفاش دايره السخونيه. عاد فيها هاد الجيوبه ديالهم سبور وجات فيهم هاد البليات هادو زوينه الصراحه ما نقولش لكم كيفاش القب ديالها هكا شي حاجه زوينه ما نقولش لكم. هذه خديتها ب 2100 2110 درهم باش خديتها. زوينه ما نقولش لكم الكاليتي ديالها. وعاد كاينين وحدين اخرين كل حاجه والثمن ديالو، ولكن شي حاجه ما نقولش لكم رائعه فوق رائعه. فنين فنين بزاف بزاف، شي حاجه زوينه في الطبخ. بغيت نشارك معكم حتى انا هاد الحوايجات اللي خديت بصراحه زوينه وعجبتني سخيفه.
وديال البرد، والثمن ديالها راه ماشي، انا راه لقيت بحالهم تقريبا راه دايرين حتى 3000 وزياده في محلات اللي هما كبارين، وحتى نفس النوعيه نفس كلشي. صافي هادشي اللي بغيت نشارك معاكم حتى انايا النوبه ديالي. كل مره تكون بنتي واحد من وليداتو تيعطيهم هما اكثر من سميتو. حتى حنايا بابا الله يخليه لينا مسكين هو اللي الفضل تيرجع ليه، تيكسينا ويكسي البنيته. راه زعما اش غنقول لكم، الابوه راه شي حاجه اللي يعني نادره دابا ولات حاليا. ما بقاوش كاع تيتهتموا بولادهم، عساك ولاد ولادهم. واش غنقول لكم، هادشي اللي عطا الله. وتنشكركم على المتابعه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى.